بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم اخوتي خارج الوطن وداخل الوطن، كي دايرين؟ ولاباس عليكم؟ على خير، ونتمناوكم ديما تكونوا على خير ويكون المغرب على خير. واليوم ندخلوا ان شاء الله المسيرة للوطن. تنتكلموا على المسيرة اليوم، الفرحة اللي كانت واللي باقا غادا تكون وكاينه ديال المسيرة، الحمد لله والشكر لله ولبلادنا ان شاء الله ومالكنا بالتيسير. ان شاء الله المسيرة ما كرهناش تكون لا نهار نكونوا عين نتفرجوا، ديروها لنا في شي بلاصة نتفرجوا فيها في جرده او في حاجة سينما. والحمد لله كي مشات المسيرة وكي مشات مزيانه وفرحانين وكل الشعب فرحان. واش قاسم شي حد؟ واش هضر معانا شي حد؟ ما هضروش معانا، عطاونا السلام، عطاونا التحيات وما هضر معانا حد. وباقي التاريخ وتيقول التاريخ كاين. مشينا هي بلادنا وكانت رملة وكان شوك وكان حجر وكان وحيدوا الشبيك ديال les barrières وما كاين شي حاجة قاستهم. ومن السماء الله سبحانه الله هو والطيارات وكل شيء تحد ما قاسنا ولا الحق لينا إلا بلادنا. قال لنا الحسن الثاني الله ينصرو الله يرحمه، عفوا الله يرحمه سيدي الحسن الثاني طيب الله تراه، راه الحمد لله في الجنة. قال لنا بلادكم بلادكم، يلا انا بلادكم سيروا ليها، تفكروا بلادكم ارض جدودكم. ومشينا بسلامه ان شاء الله. والحسن الثاني طيب الله تراه مشى لطرفايه وصلى، اللي كيشنا مصلي، وديك اللي صلى في طرفايه دوروا بها السيمه قادوه، وسيدي الحسن الثاني مصلي في طرفايه بحال حي بحال كاين دابا في طرفايه صلى سيدي الحسن الثاني وبالهنا وبالراحه، وكان عشه وكل حجر وكل شي. دابا شوفوا كي ولات هنا تكب فيها مال كثير. وسبحان يا ربي سبحانك كيفاش ناض الربيع ناض كل شيء، الخضار يجي الفلفله. انا شي نهار غنوريكم الصور ملي خرج واحد الخرجه، مشى خويا دازت المسيرة ومشى خويا اللي مشى للمسيره وقال لامي الا جات خباري زغرتي زغرتي يا امي زغرتو خواتاتي، الا جات خباري توفيت. وخدام في الصحراء ما دالي هو خدام جندي عاد توفى، ما دالي خدام كان شجاع وكان راجل وقاوي. وهذا ماشي نهار غادي في هاد الايام نوريكم الصورة ديالو كيفاش كان. وقال لي انا امي الحاجة رانا غادي نغامر على الوطن، انا غادي نضرب من جهة الوطن جاهد، ما علاش تبكيو عليا، ما تبكيوش فرحوا. وصدقت امي مسكينه وقالت لي خصني نزوجك انت، خلي لي شي تريكه. قال من بعد هي هذيك راه خلات تريكه الحمد لله عاد تزوج وهادي ولد وليدات. والمسيره زينة كيفاش عشنا في المسيرة، وهي بلادنا الصحراء بلادنا وكبدتنا، راها بلادنا وكبدتنا الصحراء كبدتنا وبالله والوطن والحمد لله والشكر لله. راه ما كاينش اللي يقيس بلادنا، حنا البديه ديالنا وطنية، ما كاينش اللي يقيس بلادنا، حتى واحد ما يقيس بلاد الاخر، هي ديالنا وطنية وكنقولوها وكنعاودوها. هي الصحراء مغربية وتبقى مغربية من طنجه للقويره، هي بلادنا صحراويه مغربية كلها بلادنا وديالنا وجدادنا، ما يمكنش نفرطوا في التراب، وهي كبدتنا الصحراء كبدتنا وما نفرطوش فيها باذن الله باذن الله. الحمد لله والشكر لله. راه ما كاينش شي واحد اللي يلحق. واش الحانوت ديالك غتلحق واحد تيبيع في الحانوت تقول لي خرج راه ديالي، باش ديالك؟ راه الصحراء وطنية ومغربيه من طنجه للقويره. والداخله كانت رانا نقولوها ونعاودوها، الداخلة كان على الحجر والرايه المغربية، والداخله كانت هك انا كنت فيها وعلى الحجر وعلى التراب، وانا كنت فيها حجر. انا دابا نوريكم الصور ديالي وكنت فيها وهي حجر وتراب، وكانت الخضر عاد ناضت وعاد تهي. كيما عيطوا لي الناس قالوا لي تنشكروك اللي قلتي عندك الصح. الناس اللي تما مغاربة صحراويين خوتي مغاربة، وقالوا راه انا الساعة اللي تحطت الراية وتفرشت في الصحراء انا كاينه تم، انا شفت بعيني كاينه تم. والصحراويين والزغاريت وفرحانين، الصحراوية المغاربة وفرحانين، والرايه المغربية ترفرف من طنجه للقويره وتقول المزاد زيد زيد المزاد. ديك الساعة بنادم ينوض شي حد يقول انا ولا ما انا. هنا الصحراء مغربية والرايه مغربية مفرشه في الارض، انا راه كاينه تما، كاينه تما بجهد الله والوطن والملك اللي الحمد لله اللي كب المال وكب راه مالو الخاص، راه ما وداك المال حنا ما لقينا ما نديرو بيه، راه وصلح بيه لولادو، فين يقعدوا ولادو المغاربة، ولادنا المغاربة كبدتنا تما، كبدتنا وليداتنا، كبدتنا الصحراوه، كبدتنا وكلهم كبادينا، كلشي الصحراء المغربية ولاد المغرب وكلشي كبدتنا، ونغيروا على بلادنا ونقولوها ونعاودوها والجهاد. وتنقول لخوتي اللي في الحدود الله يعاونكم، الله يسهل عليكم اخوتي اللي في الحدود، وراكم مرضيين، راه قلت لكم مرضيين، سمعتوا مرضيين على بلادكم اللي حاضين بلادكم، وراكم مرضيين ديال صاحب الجلاله وديال الوطن، راكم مرضيين. علاش تنقول انا راه ولاد الوطن ديما فيهم الغيرة، ديما بلا غيورين على بلادهم. علاش انا هدرت تنقول المقاومين راه ديما عندهم الغيرة على بلادهم، راه داكشي راه في الدم، راه في الدم، راه ما كاينش اللي يخبي شي حاجة وهي ما كايناش في الدم، راه ما كاينش اللي يهضر على شي حاجة وهي ماشي في الدم، راه كاين في القلب والدم تيجري بالعروق، العروق داكشي كيجري في العروق. الصحراء مغربية وتبقى مغربية، والله ينصر سيدنا. وتنقول لخوتي اللي في الحدود جاهدوا جاهدوا، راه من جهد الراية المغربية، جاهدوا راكم مرضيين، والله ينصر سيدنا.